أعلن 16 مكونا سياسيا عراقيا تشكيل التحالف البرلماني الأكبر، وضمت الكتلة الأكبر بقيادة تحالف سائرون بزعامة الصدر كل من تيار الحكمة بزعامة عمار الحكيم، وائتلاف النصر بزعامة رئيس الوزراء حيدر العبادي، وائتلاف الوطنية بقيادة نائب رئيس الجمهورية إياد علاوي، فضلا عن القرار والجبهة التركمانية وبيارق الخير والمكون المسيحي وغيرها، ليصل عدد نوابها إلى 177 نائباً.